مربوح. نعم. العرس هو اللي غادي يكون، والعرس هو اللي غادي ندير، وغادي ندير العماريه ويدوروا بيا النقافات. علاش الوليد ما تختصرش المسافة وتعيط على جوج ديال الطلبة يقراو اللطيف والله يرحم. واش انا معرس ولا غادي نخرج نطلب الشتاء؟ لا، زعما بغى يقول لك الوالد، دابا ياك نتوما قلتوا لنا باللي في العرس ديالكم انت والوالدة درتوا غير الطلبة وقصيده ديال الكسكسو، علاش ما ديرش هادشي مع سوريا؟ ماشي شغلك. لا الوالد، هي في الحقيقة راه هذا شغلنا كنا، لان انت براجل في هذا السن هذا وتنوض يا سيدي عليا يشوفوك الناس كدور في العماريه، بانت لي شوية ماشي حتى ليه. وزيادة على هذا الشيء حنا كنخمو لك العرس غادي يتقام عليك غالي او لا؟ يغلى ولا يقعد، العرس هو العرس، وندير العرس وندير العرس وبالفور يا الشيفور، وضرقوا عليا زلافتكم. يلا ما نبغيش نشوفكم. رابح، يلا خويا، هذا اللي في راسو في راسو، يلا يلا، الله يهدي ما خلق. مغزو.